شوفوا لي هذا ال madeleine شحال يبان هشيش وخفيف، واش نقول لكم ما شاء الله عليه، madeleine كيما يحب الخاطر. هذه وصفة تجارية جبتها لكم، ان شاء الله راح تعجبكم وتنجحوا فيها اللي حابة دير مشروع او تحب ديروا لولادها. اول حاجة عندي 2 حبات بيض، 100 جرام سكر، 5 جرام ميكسو او هو محسن الكيك، قلت وصفة تجارية وصفة المحلات. عندي 30 جرام زيت، عندي 40 جرام حليب، وهذا trimoline هو 20 جرام او سكر محول، تقدروا تستغناو عليه وديروا في بلاصتو العسل. ها هو الباطا تاع trimoline ماهيش غالية، دير يا ربي واحد 23 او واحد 32، والله ما على بالي مش شافيت لها. شوفوا شبه للعسل وهو ثقيل، يعني قلت لكم الاختيار تاعو بديل تاعو هو العسل. انا راني رايحة ندوبلي المقادير، راح ندير 4 حبات بيض، يعني بصح في صندوق الوصف نكتب لكم المقادير المضبوطه تاع هاد الوصفة. قلت لكم وصفه المحلات، ما تقولوليش الميكسو وما الميكسو، هادو هما اللي يخدموا بها في المحلات التجارية. عندي 2 حبات بيض درتهم حطيتهم، عندي 100 غرام سكر، وحطيت الميكسو 5 غرام، ونحط trimoline اللي هو 20 غرام trimoline، ونطلعهم. تخدموا بال pétrin احسن من ال batteur، mais على جالكم انا خدمت في ال batteur. تخلطوا حتى يتضاعف الحجم تاعها ويبيض هذاك الخليط، باش نجو نضيفوا الزيت. نضيفوا الزيت ونبقاو شوية نخلطوا، ومن بعد نخلو الحليب هو التالي. مهم تشوفوا الخليط تاعكم كامل ابيض ولا واحد القوام مش حشباب، بيض وثقيل هكا شوية، mais كي ديروا فيه شوية الحليب شوية يخفف لكم. ومن بعد نكملوا مع الفرينة. الفرينة كما شفتوا عندي 250 غرام فرينه، وعندي paquet خميره، mais انا كيما راح ندوبلي المقادير يسمى كل حاجة دوبليتها، درت 2 paquets تاع خميره الحلويات اللي هما 20 غرام. اكيد احنا ال paquet تاع خميره في الجزائر هو 10 غرام، c'est pour ça نديرو بال paquet. هنا نكونوا الفرينة اكيد مغربلينها، ونحط الخميره تاعي على الفرينة، ونجي نضيفها على الخليط تاعنا. شوفوا بال pétrin ولا بال batteur، يعني ماشي شرط لازم تخدموا بالملعقه تضيفوها. انا حنضيفها دفعه واحدة، نخلط غير شوية قسمه هذيك الفرينة تتجانس مع هذاك الخليط ونحبس، يعني ما نكثرش، مش حنعجنها ولا غير نخلط قسمه. تشوفوا الفرينة ما كاش تحبسوا، يعني تكثروا لهاش. وفي ال pétrin تجيكم اسهل، يعني même هنا هكا، واللي تحب تخدم بيدها باش تخاف ولا لا normal. هذا الوقت البنات انا راني مسخنه الفرن تاعي على 150 درجه. شوفوا لي القوام تاع الخليط تاع ال madeleine تاعنا، شوفوا كيفاش داير كيما الجينواز نفس الشيء. قلت لكم الفرن تاعي راه مسخن على 150 درجه، وشوفوا هنايا نزيد نتاكد برك باللي الفرينة ما كانش، وها هو القوام تاع العجينة تاعي راه واجد. نجيب برك les moules تاوعي و les caissettes باش نطيبوهم. هنايا les caissettes تاوعي انا جاوني شوية خشان وكبار على هذاك ال moule تاعي، mais نتوما ديروا عادي، خاطر انا ال madeleine هذا درتو غير قهوة العشية، يعني ما كانوا عندي ضياف ما كانوا، وانتوما يعني الا كنتو اكيد حتخدموا بها كمشروع ديروا les caissettes ملاح ولا لوليداتكم، يعني كيما تحبوا، ولا حفلات، ولا هم جايين حفلات تاع الباك، وهم جايين حفلات تاع ال BEM. ان شاء الله ربي ينجح كامل الولاد يا ربي. نجي نعمر les caissettes تاوعي، mais ما نعمرهمش حتى الفوق خاطر يزيد يخمر ويفيض لنا، مالا خلو شوية باش ما يفيضش. نعمر الحبات تاوعي كامل انايا. تحبوا تخدموا ب la poche هكا ولا تخدموا بالملعقه ماشي مشكل. ونجي نحط لها chocolat pépite، يعني هذا الاختياري، شوكولا ولا سكر ولا لوز ولا كاوكاو، يعني شا عندك ديري، شا عندك ديري، ماشي كاع مشكل. زعما انا كان عندي شوكولا، وكان على بالكم لي الولاد الصغار يحبوا الشوكولا، اما لا درت لهم شوكولا وندخلهم يطيبوا من تحت حتى كي يحمر من تحت نشعل لهم الفوق مباشرة. كي نخرجهم نحطهم هكا فوق حاجة شباك هكا باش ما يتنداريش من تحت، خليهم شوية يبردوا نقدمهم. انا ما خلونيش كاع نخليهم يبردوا، ليه هجموا عليهم. شوفوا لي ما شاء الله عليهم، يعني تنفخوا ما شاء الله، طابليه على لون احمر يهبل. قلت لكم يجي. هشيش هشيش، ووصفه ناجحة 1,000,000%. يعني ما راح نقسم لك بالله كيما شي ناس، ما راح نقول لك نتحداك، انت جربي وشوفي، جربي وشوفي، صدقيني راح يجيك madeleine وما شاء الله. الا كنتي وصلتي لهذه المرحلة من الفيديو ما تنسايش التعليق وما تنساش الاشتراك في القناة، وتعليقك هو اللي يطلع الفيديو باش اليوتيوب يقترحه وتنجح القناة ان شاء الله وتطلع للناس واحد اخرين يشوفوها. شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي حمر من تحت وطايب ريشه ريشه، صدقوني هايل هايل. ومازال عندي وصفات تاع ال madeleine التجارية اللي ولا وصفات تجارية اللي تحب، اللي مهتمة بالمشاريع التجارية تكتب لي في التعليقات ونحط لها وصفات اخرى ان شاء الله. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم اخواتي، اذا كان عجبتكم ما تنساوش ال partage، ما تنساوش تعليقاتكم ولايكاتكم واشتراكاتكم، اكيد تخليني نكمل في القناة هذه. نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.